السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا سيشلان جديده بومبا شالور ديال ال جي ار سي 90 في 9. دونك كيف ما كتشوفوا الديزاين ديالها فكيشبه بزاف الفيفاتشي 9 كيلو، نفسها تقريبا. كتجيب الديزاين ديال الفيغ ترومبي في الباب، لافيشير كبير، لا غوليطون لينوكس اكسيتيرا. الا غتلاحظوا لتحت ما كاينش هنايا لابورت ديال الكوندونسور، ما كاينش لحقاش فيها نيطواياج اوتوماتيك ديال الكوندونسور. هو اللي عندي هنايا نيطواياج اوتوماتيك ديال الكوندونسور، وعندي نيطواياج ديال الطنبور غادي نهضروا عليه ان شاء الله. دونك هذه هي السيشلان الجديده اللي تجيب البومب اشالور ديوال انفرتر كيف ما كتشوفوا هنايا. اي ديوال انفرتر هو اللي عندنا نورمالمون في لي كليم. كتعرفوا لي زافونتاج ديال ديوال انفرتر، ايكونوميك، ديورابل اي بيرفورمون. بالنسبه للانتيريور دونك عندنا الطنبور اينوكس، وعندنا هاد الراك دراي اللي بيان سور سيشاج ديال مثلا السبرديلات، لي برودوي اللي فيهم مثلا الميطال اولا الصوف، كيف ما هنا هاد لا بي او بي كتبين. دونك تنديرو لداخل. بيان سور عندنا اون لومب لداخل، عندنا بولا باش نقدر نشوف الحوايج ديالي، نيفو د سيشاج ايتترا. بالنسبه لهاد لا ماشين كتجي هنايا 13 ديال لي سيكل، منهم الاونتي اليرجي اي بروغرام تيليشارجي. لابليكاسيون ثانكيو اللي عندي فيها 16 ديال لي سيكل وحدين اخرين على حسب النوع ديال التيسو، على حسب النوع ديال السيشاج اللي انا بغيت، وعلى حسب الوقت. دونك انا تنعزل اي حاجه بغيت. باغ اكزومبل هنايا عندي كوطون، عندي ميكس، سينتيتيك، كويت، سيرييت، رابيد 30 مينوت، اونتي اليرجي ايتترا. اي عندي هنايا واحد لي سيكل بالازرق اللي هما مينوتري، اير فخوا، اير شو، وسيشاج ابلا. هاد لي سيكل اللي فيهم الخط الزرق انا تنقدر نتحكم في الوقت، نزيد وننقص الوقت اللي بغيت. عندي اوبسيون واحده اخرى اللي هي الايكو هيبريد. الايكو هيبريد نورمالمون كان عندنا الايكو هيبريد سي سينونيم ديكونومي دينيرجي. اي في هاد السيشلانج درنا فيه دو اوبسيون. ايكو هيبريد ولات عندنا يا اما غابيد يا اما ايكونومي دينيرجي. مثلا غادي ندير كوطون، فإلا بغيت نقتصد الوقت فغندير غابيد، بغيت نقتصد في الالكتريسيتي فغندير ايكونوميك. دونك لو كليون عنده لو شوا اونتر لي دو زيليمون. عندي لي نيفو دو سيشاج. بيان سور كل ما نقص نيفو دو سيشاج كل ما الوقت تيتنقص حتى هو. دونك بخيت غوباسي فيه ساعه ونص في الكوطون، بخي ارونجي فيه 2h30، و اكسترا سيك فيه 3h. بيان سور الا بغيت غابيد فانا غادي نقص الوقت على حساب كل سيكل بيان اوتوندو. دونك اي الحاجه الاخرى اللي افونتاجوز بالنسبه ليا بزاف اللي غنقدر نبيع بها حتى الماشين لافي، سينو اللي عنده ماشين لافي غادي نقدر نبيع ليه هاد السيشلانج اللي هي الابيراج انتيليجون. لي ماشين لافي ديالنا فيهم الاي اي دي دي، دونك الانتيليجونس ارتيفيسيال ديريكت درايف اللي تيعرف ليا لا تيكستور و تي ادابتي لو سيكل لي موفمون دو لافاج على حساب النوعيه ديال لو تيسو اللي انا درت في الطنبور. فهاد دي زانفورماسيون لا ماشين تقدر تاخذهم ليا اترافير هاد الابيراج اوتوماتيك. لو كليون ما عليه الا انه ملي يسالي لافاج ديالو ياخذ هذيك لا شارج يدخلها في سيشلانج ويبرك على بلاي، لحقاش هي ديجا كتكون خدات لونسومبل دي زانفورماسيون على هذيك لا شارج بلا ما يعزل لي سيكل بلا والو. بيان سور لو فيغ ترومبي في الباب و الطنبور اون اينوكس اللي كيعطيني واحد ديزاين زوين، ديورابيليتي ايتترا. بالنسبه للفلتر، الوغ الفلتر حنايا عندنا جوج ديال لي فلتر. لا كونكورونس عندهم غير فلتر واحد. دونك انا غادي نشوف هنايا الفلتر الاول هو هذا اللي فيه 200 مش، والثاني هو هذا اللي فيه 80 مش. الا لاحظتوا لي ترو ديال هاد الفلتر هذا غلاض، سي تقريبا 80 ماش، كتكون فيهم واحد 193 ميكرومتر اللي كيخليو الخمله دوز كبيره. الخمله الكبيره اللي اكثر من الزغبه ديال الزغبه فيها 100 ميكرومتر، الشعر فيه 100 ميكرومتر، دونك كيخليه يدوز. ضروري خصني ان فلتر صغير 200 ماش اللي هو هذا، واللي لا طاي ديال لي ترو ديالو 73 ميكرومتر، واللي ما كيخليوش الزغبه انها دوز. وهذا الفلتر هذا مهم حيت هو اللي كيحافظ ليا على هو اللي تيحافظ ليا بيان سور على الكوندونسور، كيبقى نقي ولا بيرفورمانس ديال السيشاج كتبقى ليا مزيانه.
الا هذا الفلتر باغ اكزومبل جبدتو غسلتو وما رديتوش مزيان، مثلا بقى لي بحال هكا باغ اكزومبل ما رديتوش مزيان اولا تبلوكا لي بشي حاجه، فلا ماشين ما غاديش تخدم ليك، غادي تعطيك هاد التيموا هذا غتشعل لك هاد التيموا وغادي تقول لك بان راه عندك مشكل في الفلتر ركبيه. سينو ربما الا توسخ لينا حتى الكوندونسور ما بقاش يدير الخدمه ديالو كوم يلفو، فهاد التيموا هذا غيشعل لك وغيقول لك راه عندك مشكل في هذا، خصك دير نيطواياج ديال الكوندونسور. هذا هو لونسومبل دي زانفورماسيون على هاد السيسلان الجديده. نتمنى تكون بالنسبه لكم الناس راه ديجا يعني باعوها، كيلكو بروموتور راه باعوها، الناس اللي يلاه غادي تجي عندهم نتمنى تكون هاد لي زانفورماسيون يعاونوكم في البيع ديالها. السلام عليكم.